بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ صلوا على النبي كده يا جماعه ونوحد الله ونخش على الفيديو بتاعنا. طبعا اول ما هتشوفوا السمك البوري هتعرفوا احنا هنعمل ايه. انا هعمل النهارده فسيخ يا جماعه. انا عمري ما عملته، اول مره هعمله وهعمله هفتحه على وشه. البوري دلوقتي انا هغسله، هو ما شاء الله نضيف من جوه. اللي عليها نضيفها يا جماعه، مش هاجي ناحيتها بالميه عشان انا مش عايزه ابله من جوه. لا هو ما شاء الله نضيف. الصلاه على حضره النبي، اللهم صل على النبي. اللي مش هلاقيها اهي دي مش نضيفه، فانا هغسله. انا مش عايزاه يتبل من جوه يا جماعه عشان ما يدخلش بطنه ميه. اهم حاجه ما يدخلش بطنه ميه. اهو ما شاء الله، اللهم صل على النبي. اهو الصلاه على النبي. هي واحده بس اللي طلعت زورها مش نظيف، ودي الوحيده اللي اتغسلت من جوه، انما الباقي زي ما هو. الصلاه على النبي كده. هو اتغسل، هنعمل فيه ايه بقى؟ انا عندي دي البوله السلسل دي، هعمل ايه بقى؟ هجيب طبسيه واقوم مدخلاها مقلوبه زي ما انتوا شايفين كده. شايفين اهي دي اهي جوه دي، واجيب البوري بتاعي وانشره كده كده اهو. ننزل ميه اهو، الميه دي كلها تنزل في قلب دي اهو. قدر الامكان موسطنهم اهي زي ما انا عاملاهم كده، وهعينهم في التلاجة. اقل حاجة يتساوم 6 ساعات 9 ساعات. لازم المية اللي فيهم الاقي الجلد ده شضت مني ونشف. ده هو طريقة لازم تنشف معايا علشان المية السائلة اللي فيه كله عايزاها تنزل، وساعتها هنخلله مع بعض. اشوفكم وقت التخليل. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ دلوقتي هنكمل الفيديو. البوري اهو بعد ما طلع من التلاجة ما شاء الله شدد اهو يا جماعه اهو. هوريهولكوا الميه اللي نزلت منه تحت، هو ناشف ما شاء الله. ومعانا الملح ومعانا الشطه بتاعتنا دي. هنا اكياس محترمه كده، شيلت اكياس محترمه، ومعانا كيس ملح اقول لكم هنعمل بايه ناعم، ومعانا الاسترتش. هنحط الملح بقى ونظبط الحاجه معانا عشان نملح الفسيخ. انا هحط شطه بس مش هحط كله. بسم الله. هنعطس الوقت. نقلب كويس كده، هنتكل على الله ونبدا بقى تخليل كده يا جماعه. حطيت معلقه شطه كبيره على الملح، وكل ما عاوز اعمل، لو عاوز تاني انا معايا الملح الخشن لسه ومعايا الشطه اهي. لو عاوز تعمل تاني فانا بعمل قد على قد عشان الحاجه ما تبوظش. دلوقتي هنشوف البوري بتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. كده يا جماعه مش هنشف البوري بمناديل، انا هنشف البوري بملح. الملح بيشرب الميه وبشيل الميه من الخيشوم. لو لاحظتوا معايا وانا بغسله كان الخيشوم نضيف، فما دخلتش في قلب الخيشوم من جوه ميه. انا بورياه واحده لقيت راسها مش نضيفه، فانا هبدا انشف اهو بملح ناعم.
ما شاء الله. اهو يا جماعه ناشف خالص مفيهوش حاجه. فانا هعمله كله بالطريقه دي. اشيل دول على جنب واجيب واحده تانيه اهي اهي. هدخل كده واضغط بايدي اهو عشان لو في ميه جوه الملح الناعم هيطلعه. ما شاء الله ناشف خالص اهو اهو. كل حاجه قدامكم اهي اهو. حاجات بسيطه خالص اللي موجود. اعمله كله وارجع لكم. ده يا حبايبي العلبه اللي انا كنت قلباها، البوله اللي انا كنت حطاها والكوبسيه اللي انا كنت حطاها وقلباها اهي. اول مره افتحها قدامكم. ودي الميه اللي نزلت دي لما حطيتها كده نزلت الميه تحت اهي وحمت البوري من فوق ما بقاش فيه ميه. هنلم الحاجات دي بقى اللي انا غسلت بيها البوري كله هنا. يلا كده صلوا على النبي كده يا جماعه. قبل ما اعمل اي حاجه بتك هنا اهو، بتك على ديل السمكه كده بس، ما بجيش هنا. ممكن اعمل كده بسم الله. هعمل اول سمكه تانية اهي يا جماعه. طيرة ده ممكن اعمل كده هعملها خلفه خلافه. بسم الله اقطعي ده. احنا لسه ما عملناش حاجه. افتحي بقى من هنا الاسترتش تاني. ده الملح الخشن بتاع التخليل، مش ملح ناعم. الملح الناعم غسلنا بيه بس كده.
شويه صلصه كده. طيب عشان التالت هنا نفس الحكايه علشان لسه في كميه شنط رهيبه هنعملها. ايوه تقطعي بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خلاص ما نكتفش البوريايه الديل اهو، اديله راحته خالص من هنا ومن هنا اهو، من هنا ومن هنا. البوريايه دي انا عملتها براحتها خالص لوحدها. دلوقتي بقى احط كل اتنين الاول في شنطه وتنفتهم جامد اهو اهو. كده اول واحده، كمان واحده، ابرم جامد يا جماعه اهو. لا هاتي واحد من التاني ده، في شنط تانية سمرا، في شنط تانية سمرا كده. ادي اول كيس، ادي التاني، ادي هاتي قطعتين، هاتي وريني. انزلي كده، انا كاتمه الهوا فيه جامد كده بقى، هعمله جامد. يلا لف معايا اهو يا جماعه اهو، مفيش هوا خالص. اهم حاجه في التخليل ان ما يبقاش فيه هوا اهو خالص. هات الشنط السمراء، في شنط سمراء هنا، الشنط السمراء واحده بس، اتنين اهو، في كمان شنطتين فيهم بجد. الشنط السمراء دي مهمه في الاخر عشان تمتص الحراره ليهم، انا عايزاها تمتص الحراره كده. وخلف خلاف من الناحيه المفتوحه. خد ابيض كده، لا مش عايزه ابيض. يا جماعه اهو صلوا على النبي، وحد الله في قلوبنا. وادي يا جماعه الفسيخ، اشوفكم ان شاء الله تاني يوم العيد واحنا بنفتح الفسيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللفه دي يا جماعه انتوا فاكرينها، انا هجيلكوا في اول الفيديو. دلوقتي قسما بالله دي لسه هفتح عليه ما اتفتح عليه.
انا كنت عاملاه الخميس قبل اللي هو يوم الصيام، قبل يوم الصيام بيوم، قبل الصيام بيوم اللي هما 9 ايام. وده اول حاجه انا هفتح عليها يا جماعه الفسيخ بتاعها. ربنا يستر والفيديو يعدي على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. انا اول مره اعمله. بسم الله بسم الله بسم الله. هننزل الميه طبعا، بس الحمد لله ملوش ريحه وحشه ولا حاجه. صلى على النبي. والله العظيم انا قلبي بيعمل كده. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا يحسن بين ايدينا جميعا يا جماعه. انتوا مش عارفين بره، ده بره مستحلفين والله العظيم. بس ما شاء الله سمانه، ما شاء الله. استرها يا رب. قالوا لي بوظتيه هتجيبي لنا على حسابك، فان شاء الله ربنا مش هيكسفني وهيبقى حلو. انا كنت عامله كل اتنين وواحده. ما شاء الله. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. الملح اهو يا جماعه ما شاء الله. هنضف ونشوف هيبقى من جوه عامل ازاي. احنا انا هنا يا جماعه عندنا لازم الفسيخ يتنضف. ما بفتحش وناكل كده، لا، عندي اولادي معوداهم ان الفسيخ لازم ننضفه عشان القشر والحاجات اللي بتبقى فيه دي. متفائله خير ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين يا جماعه. النهارده تاني يوم العيد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الصلاة على حضرة النبي. ما شاء الله. يا جماعة لو عملت بالمقص او بالسكينة هيبهدل الدنيا. انتوا عارفين بقى الواحد تعب في تنظيفات العيد، مش عايزين ملبسة بقى، عايزين حاجة تمشي كده. الصلاة على النبي، الصلاة على النبي. مفيش هنا قشر يا جماعة، شوفوا نضيفة خالص. انا ما بغسلش، انا بغسل الفسيخ قبل ما افتحه. لما بفتحه يا جماعة بغسلهوش، علشان لما بتغسل لما بتفتح بيبقى زفر. فنصيحة مني لما تغسلوا الفسيخ قبل ما تنضفوه، يعني قبل ما تفتحوا بطنه، يعني التنظيفة دي اللي هي القشر دي بتشال الصدف ده، وبعدين لما تفتحوها بقى من جوه ما تحطوش فيها ميه عشان تبقى زفر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جماعة ما شاء الله السمانة كده، السمانة بتاعتنا اهي. انا شلت الحاجات مش كويسة. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة على حضرة النبي، الصلاة على حضرة النبي. ايه رأيكم يا جماعة في الفسيخ بتاعنا؟ يا جماعة الفسيخ بتاعنا ما شاء الله. ده كده
ايه رايكم يا جماعه؟ قسما بالله زبده. ما عدتش اشتريه من بره تاني يا جماعه. خلاص انا اعتمدت الفسيخ عندي في الشقه، ما عدتش اشتري فسيخ تاني من بره. على العموم كل سنه وانتم طيبين وربنا يحسن بين ايدينا، ومتنسوش تصلوا على النبي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا جماعه غدانا النهارده، كل سنه وانتم طيبين. الفسيخ بتاعنا وده العيش طازه خبزان.